للعيون لغة لا يفهمها الكثيرون من البشر مع اختلاف ألوانهم أو أوطانهم، وصدق من قال بأن لغة العيون تغني عن الكلام. وهناك أشخاص يتمتعون بعيون ساحرة بهرت العالم، وصنفت من أجمل 10 عيون في العالم. لنتعرف عليها معا. فتاة زهرة الماء العذب، الفتاة الأفغانية شربان غولا، سحرت العالم في منتصف الثمانينات بجمال عينيها، وهي في 14 من عمرها، بعد أن التقط لها المصور ستيف ماكوري صورة في أحد مخيمات اللاجئين الأفغان في باكستان. نشرت صورتها على غلاف مجلة ناشونال جيوغرافيك لتصبح بذلك الصورة الأكثر شعبية في تاريخ المجلة. عيون الفتاة ذات اللون الأخضر المائل للصفرة، بالإضافة إلى الغموض الذي يظهر بعيونها، سحر الجميع. فأي شخص ينظر في عينيها يشعر وكأنها نافذة تكشف عن روحها. ورغم أن غولا أصبحت زوجة وأم، إلا أن العالم ما زال يتذكر عينيها الساحرتين. ومن الجدير بالذكر أن المصور عاد باحثا عنها عام 2002 ليجدها قد عادت إلى قريتها في أفغانستان، وحاول إقناعها بالسفر إلى الولايات المتحدة للعمل في الدعاية والإعلانات، لكنها رفضت ذلك. أيشوريا راي، الممثلة الهندية رائعة الجمال أيشوريا راي، والتي فازت عام 1994 بلقب ملكة جمال العالم، ودائما ما تزاحم نجمات هوليود على لقب النجم الأكثر جمالا وإثارة. تمتلك عينين أقل ما توصفان به إنهما ساحرتان. الطفلة الإفريقية الصغيرة، هذه الطفلة السودانية تتمتع بعيون مذهلة عن حق، تمتاز بلون فريد وساحر ممزوجين بين الأخضر والأزرق، فعندما تراها لأول مرة قد تشعر بأنها دمية. العارضة ذات العيون المغايرة، عارضة الأزياء الأمريكية سارة ماكدونيل، تتمتع بأجمل عيون مغايرة في العالم، فهي تمتلك لونين مختلفين الأخضر والأزرق، وحصدت تلك الفتاة شهرة واسعة بسبب لون عيونها الرائع. اختلاف لون عيني سارة لم يصدقه البعض، وهو ما يجعلها من حين إلى آخر تؤكد أنها ولدت بهذه العيون، ولم تخضع لأي تعديل أو عمليات تجميل. الصبي آزو صبي يبلغ من العمر 10 سنوات من راجستان بالهند، ويمتلك الصبي سحرا خاصا في عيونه التي تعتبر من أجمل العيون في العالم، فهي مزيجا من الأخضر والأصفر والرمادي، وتحيط بعدسة العين حلقة داكنة أضافت إلى عيونه نظرة مثيرة ودرامية زادت عينيه سحرا. إليزابيث تايلور، الممثلة الشهيرة إليزابيث تايلور، التي يطلق عليها قطة هوليود المدللة، والتي حصلت على جائزة أوسكار مرتين، كانت تتمتع بعينين غاية في الجمال، وتتميز بأن لون عينيها بنفسجي، وهو لون نادر للغاية بين البشر. الطفل صاحب العيون العسلية، هذا الطفل يتمتع بنوع نادر جدا من العيون، فألوان عيونه مزيجا من اللونين العسلي والبني، وهي نادرة وجميلة جدا. ولون عيونه المختلف تماما عن لون بشرته الداكنة، بالإضافة إلى ابتسامته الجميلة، يمكن أن يجعل منه واحدا من أبرز الوجوه الإعلانية التي تسعى خلفها أشهر مجلات الموضة على مستوى العالم عندما يكبر قليلا. آدريان صبي من إفريقيا، لديه عيونا مذهلة بحق، لون عيونه أزرق لامعا جدا، فللوهلة الأولى قد تعتقد بأنه يرتدي عدسات لاصقة. ووفقا لآدريان فإن رفاقه في المدرسة يسخرون من لون عينيه اللامع، ولكنه من المؤكد سيدرك يوما ما أنه يمتلك عيونا مميزة للغاية. الطفلة صاحبة أجمل نظرة، تمتلك هذه الطفلة عيونا خضراء ممتزجة بقليل من الفضي أو الرمادي اللامع، وتحيط بعدسة العين حلقة داكنة تزيد عيونها جمالا، وهو لون نادرا جدا يعطي انطباعا بالبراءة والجمال، فعندما تنظر إلى عينيها تشعر وكأنك تدخل إلى أعماق روحها. أنجلينا جولي، الممثلة الأمريكية الشهيرة أنجلينا جولي تعتبر واحدة من أكثر نساء العالم جاذبية،
ولا يخلو استطلاع للرأي متعلق بالجمال والجاذبية من اسمها، وساهم في ذلك بشكل كبير عينيها الجذابتين، وأصبحت عيني أنجلينا ماركة مسجلة في عيادات التجميل، فملايين النساء يحلمن بعيون تشبه عيونها.